لاول مرة في التاريخ جاي اتكلم فيك يا ليونيل ميسي، لاول مرة يا ابو دياغو، لانه البطولة دي تهمنا نحن اكثر مما تهمك انت واكثر مما تهم الارجنتين نفسه. البطولة دي لينا نحن. انت حققت كوبا وحققت كاس العالم ليك وللارجنتين، لكن البطولة الحالية 2024 تبع جماهيرك، تبعنا نحن. عشان كده ما في سلبيات ما نتكلم عنها. يعني انت مضيع انفرادين، نعم انت صنعت هدف، لكن نحن متعودين اكثر من كده. يعني انت في كل مباراة انت تلعب فيه، خصوصا في المنتخب، انت بتساهم على الاقل بمساهمتين، هدفين، هدف و assist، ثلاثة اهداف، ثلاثة assist، خمسة assist، لكن تضيع انفرادين لا، ما ينفع معنا يا ليونيل ميسي، ما ينفع معنا. لغاية هنا كفاية. لازم الاهداف. يعني مباراة زي دي قدام البرازيل ما ينفع، ما ينفع. هم بيهدفوا وانت ما بتهدف، دي سلبية كبيرة جدا، غير انه عندك مهاجمين.